السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم باش نتعرفوا على جميع الصفقات التي أتمت في الدوري التونسي من الملاعبية اللي جاوا والملاعبية اللي غادروا. يلا باش نراو تو ندخلوا transfer. هذا حسن، هذا المذهب برعاية Transfermarkt. ندخل على هذه transfer ونبداو. عندنا أول فريق على ترجي، بالترتيب حاطين ترجي سي اللي بعد وي. به، عندك الترجي جابت ملاعبية او هذا هو. به، عندك جابت ملاعبية، عندك كيما سواء رجعته من اللي شرات العقد نتاعو، بشير سعيد free agent جابته من المستير، وايمن بن محمد جابته من جرين جامب، ويوسف العبدلي جابته without معناتها fin contrat، وزين دين ساسي هذا. وهذوم الملاعبية الكل رجعوا من الإعارة، من غير ما نحكيو عليهم خاطر ملاعبية من الإعارة، معناتها كانوا لعبوا فيهم ورجعوا. الملاعبية اللي خرجوا عندك ياسر، عندك حسام غشة، زياد بالريمة، أندري زياد بالريمة الستا، حسام غشة الجزائر العاصمة، عندك بوكيا. عندك الملاعبية اللي خرجوا fin contrat وفسخوا لهم عقدهم: بوكيا، عمامو، الشعلاني، مشموم، زياد، معز بن شريفية. وهذا بالنسبة للمستير. مستير جابت ملاعبية باهي، عندك جابت مهدي القانوني ومالكم الحميدي والحرزي ورضا فريوي ومالك ميلادي ومعز حاج علي واياد حاج خليفة وريان عزوز، وعندها ايهاب خفاش رجع من الاعاره. بالنسبة للمغادرين، كما قلنا بشير بن سعيد مشى l'Espérance، وعلي ومحمد علي بن سالم هذا défenseur fin contrat فسخوا له عقده، وديس محيسي خرج fin contrat. بالنسبة للاعبين اللي جابتهم CSS، عندك جابت ريان نصراوي اللي تو اعلنت عليه الصفحة رسميا خاطر صح تسمى double contrat حتى يفسخوا له عقده مع l'Étoile، تو مريقل تو يتفضل. بيدرو سا جابته من استريلا، جياني دانجو جابته من ستراسبورغ، شو اسمه تحت 19 سنه، السكوحي من همهامة، كريستو إعارة من الأهلي ومع حقية شراء، فابيان ويلي جابته من تطاوين، وادم السعيدي صعدته، ومحمد علي الزيتوني تكون جامع الإعارة. بالنسبة للاعبين اللي غادروا، كما قلنا لكم علي غرام مشى الشختار. بالنسبة عندك ياسر، وعندك واحد اثنين ثلاثة أربعة وخمسة ملاعبية fin contrat: فارس ناجي، وسام البحري، عبد الله العمري، عزيز الساحي، شاد الهمامي اعتزال، ومحمود غربال. بالنسبة للاعبية اللي جابتهم الستاد، ستاد جابت كيما ناصف العطوي l'attaquant نتاع جرزيس، زيد بالريمة l'attaquant نتاع l'Espérance الاحتياطي هو، احمد الباجي l'attaquant اللي مركز 14 بوتو مع عمران وهداف الموسم. وزاد رجعوا واحد خمسة ملاعبية من الإعارة رجعوا. بالنسبة للاعبين اللي غادروا، عندك حمزة الغضراوي مشى لل Club، وحمزة بن عبده مشى لل Club، عاطف دخيلي خرج fin contrat، ولامين داو خرج fin contrat ما جدش عقده. بالنسبة للاعبين اللي جابتهم ال Club Africain، جابت كيناز السيماليكا من كامبالا، وجابت معتز زمزمي من شيمز نيون، ويوسف بوعبيد من باجة، وخضراوي بن عبده من ستاد، ورجعوا وستة ملاعبية رجعوا من الإعارة. بالنسبة للاعبين اللي خرجوا، عندنا خليل القصاب مشى النجمة القطري، ومحمد علي العمري البحرين، محمد علي العمري خرج fin contrat، حمزة العكرمي fin contrat، زهير الذوادي اعتزل. بالنسبة للاعبين اللي جابتهم l'Étoile، عندك كلهم اللي رجع إعارة، اللي هو نصراوي هذا مشى السيزيس، ومحمد خليل جديد، وهذو أربع لاعبين رجعوا من الإعارة. واللي غادروا عندك ياسر قدس، جاكم باي مشى بلوزداد 294 ألف أورو، وراي نصراوي مشى لل CSS، فرج بن جيبة مشى للعجمان، والشيخاوي اعتزل. وعندك واحد وسبعة ملاعبية fin contrat، أبرزهم حمزة الصافي ولؤي بن حسين وسيدي بي أبرزهم. بالنسبة للاعبين جابتهم، زوز ملاعبية رجعوا من الإعارة، وخرج أربع ملاعبين fin contrat، أبرزهم لامين نداو ومحرز بن راجح وأحمد العمري وسيم الشيعي، وعندك ياسين بوعبيد مشى لل Club free agent. بالنسبة للاعبين اللي جابتهم ال Club Africain، عندك أيمن العمري من مرسى، مالك دوخي من همهامة، عبد الرحمن العوفي، عبد الرؤوف عثماني شرط العقد بتاعه، محمد صادق الجمري من القروان، وأربع ملاعبية رجعوا من الإعارة. والملاعبيه اللي غادروا عندك بسام بن عيسى، ياسين كشوك، عبد الرؤوف العثماني، اما هو شو اسمه هذا وقت كان اعاره، من بعد جددوا العقد تاعو. بالنسبة للاعبيه القفصه ما جا حد، واللي غادروا عندك نويل اكبري، ادم الشيبي، وهذا واحد وخمسة ملاعبين جاب من الاعاره. بالنسبة للاعبيه اللي جاوا تطوعي ما جا حتى ملاعبي، واللي غادروا عندك عبد القادر العياري، عبدو عزيز دياب من الجرف، حمزة الغانمي، ولا واحد سبعة ملاعبية شو اسمه إعارة يعني غادر. عندك بالنسبة للاعبية اللي جابتهم المتلاوي، عندك جابت حمدي هلال وأمين الكنسي، والملاعبية اللي غادروا كتاب ثوبا وعلي الفريوي ومنير جلاسي. وبالنسبة لسليمان هذا اللي رجع كيباسوي، اللي غادروا كيما ياسين رحيمي، محمد كيباسوي، ياسين رحيمي، محمد أمين تريتر، محمد الحبيب يكن، زين الدين، وهذا واحد وثمانية ملاعبية رجعوا الفرقهم بعد ما كانوا إعارة. بالنسبة للاعبية جديد ما جابت حتى ملاعبية، اللي خرجوا نصف العتبي وأشرف الجبري وائل الجربي، هذا إعارة كانوا من اسبيرونس ومكني. بالنسبة للاعبية جابتهم شبيبة العمران، جابت مليك الجمال، خالد بوسعيدي، أسامة الرمضاني، واللي خرجوا أحمد الباجي وثلاثة ملاعبية رجعوا للاستاديا من خاطر كانوا إعارة. بالنسبة للاعبية اللي جابتهم بن قردان، ثلاثة ملاعبية رجعوا بن قردان كانوا إعارة من رجيش وكنين وقرقنة، وعندك اللي خرجوا أيوب تليدي وثلاثة ملاعبية خرجوا رجعوا في رقم بعد ما كانوا إعارة، أبرزهم يوسف المطراطي ومحمد علي العمري. بالنسبة لجابس ما جابت حتى ملاعبي، واللي خرج يوسف ملات وقصي عوف ومهيب السلامي، وهذوما آخر نظرة نراهم، هذوما آخر نظرة. وتو نرجع للبطولة نحلوها، نراو هكا القيمة التسويقية، هكا هذوما الفرق المشاركين في البطولة، وهذوما أكثر من معناتها most valuable player، معناتها القيمة التسويقية على قيمة تسويقية، وهذوما الجمهور اللي كتموا. وأتوقع عرفتوا كل شيء، معناتها فما شنو اللي جا وشنو جا، عرفتكم على ال détail. وهنا نكون وصلنا لنهاية الفيديو، لا تنسوا ال like والاشتراك وانشروا المقطع في كل مكان. سلام.